والي عفن. هاي فزعتنا لابن ولايتنا اللي وقع له بشده واحترقت سيارته. المبلغ اللي جمعناه انا وابو حبيب وسعد حمود وسجاد الحمزاوي، وقفنا على الشارع وجمعنا المبلغ، اشترينا سيارة بمكان سيارته اللي احترقت حتى يعيش بها عائلته، ورجال فقير تحت خط الفقر. هاي السيارة جبناها، والمبلغ اللي زاد عندنا راح نسوي له عملية خطيه، عملية ناظور المعدته. وجزاكم الله خير. نشكر جميع المحافظات اللي مرت علينا، نشكر اهل ولايتنا اهالي عفك خدام الامام الحسين، نفتخر بكم، رحم الله والديكم، الله يوفق كل واحد ساهم ويحفظكم بحق محمد وال محمد، واحنا اخوه ويد واحدة ان شاء الله. جزاكم الله الف خير. شكرا لاخوي حبن العراقي، سعد حمود، سجاد الحمزاوي، شكرا لجميع اهالي عفك. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وال محمد. اخوان، الفلوس اللي جمعناها على يم الشارع العام بين عفتش والديوانيه ولميناها بعفتش. اخوان، هاي اشترينا السيارة لهذا اللي احترقت سيارته، هذا حطب كل شيء ما عنده. هاي اشترينا له السيارة وراح نسلمها بيد هاي الامانة. الله يوفق كل من ساهم وشارك من المحافظات العراقية كلها، واهالي عفك وعشيره والشباب كل الواجب. هاي السيارة عمي راح تسلمه وزاد مبلغ، رايح هو مريض طبعا، راح نعالجه باكر داخل الديوانيه واحتمال عملية. الله يوفق الواجب، الله يعطيه العافية. واشكر اخوي سعودي وهذا الولد الويانه والعائلة الكرمة بشاي. والله يوفق الواجب كل العبد والعشاير والمحافظات، كل المحافظات الاقميه شاركت بهذا المشروع الخيري. وينيالك الفاعل الخير نيجي ثوابنا قبول سيد صبحي، الدكتور علي يمان، سيف السعودي، جميع لمات المحافظات والاقميه والحبش وعشاره وللشهداء وللعلماء خدمة الحسين شيعة امير المؤمنين. نقرأ سورة الفاتحة بالصلاة على محمد وآل محمد. واليوم محمد وآل محمد، اليوم 21/12/2025، اليوم الفاعل الخير صلى على محمد وآل محمد. صلى على محمد وال محمد. بل بل بالتصوير فاتحة. لا لا. صلى على محمد وآل محمد. محمد. على فقيرة، صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. الله يوفق العشاير، الله يوفق الناس بالخير. هاك. ايه حبل حبل. عمي. هنا هنا. هاكم ها. ايه. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اسعد يا ابو. اسعد اسعد اسعد. اسعد.